لا يمكن المقارنة ما بين نور المالكي وخميس الخنجر أبدا. زين. وأنا أختلف مع السيد نور المالكي. أين الثرى وأين الثريا؟ زين. هذا واحد. اثنين، البعض كان يتصور أن نعطيه فرصة ويتغير، لكن تغريدته قبل يومين اللي حي بها النظام السوري على القتل والذبح اللي موجود لدى العلويين، هذا يعكس حقيقته الحقيقية. والتغريدة اللي حاول يصلح بها البعد، إذا جت أمر من الخارج قالت له غصبا ما عليك أن تغرد. زين. فهذا موضوع آخر. يا خارج بهم الشمالي، الشرقي، الغربي؟ الشرقي. الشرقي؟ زين، إيه. زين. فبالتالي فهو إيه، لأنه هو أكو عنده أصدقاء وأكو عنده يخوفوه. فبالتالي أنا أجي أقول السيد خميس الخنجر مع احترامي له، وضعه في الواقع السياسي سرطان يجب أن يجتث. سرطان يجب أن يجتث.